السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو جديد ان شاء الله تعالى، اللي غادي نحاولوا اننا نتحدثوا فيه ونهضروا فيه على بعض المباريات ديال الماستر. اغلبية الطلبة كيكون عندهم مشكل على مستوى التحضير، كيفاش غادي نقوم بالتحضير لهذا الماستر هذا، شنو هو الماستر المناسب الى غير ذلك. اولا خصنا نعرفوا بان هذه المسالة ديال الماستر والاختيار ديال الماستر المناسب هي مسالة بطبيعة الحال كتكون اختيارية انطلاقا من الميول ديالك، لانه ما يمكنش انه تشوف شي ماستر مثلا اللي دايرو صاحبك او لا كيعاودوا عفوا عليه انه مزيان وانت غادي تتبعهم، ربما انت ما غاديش تمشي يعني بعيد في هذا الماستر. علاش؟ لان المعيار هو دائما الميول ديالك، شنو هما المواد اللي كتلقى فيهم راسك بهذا المعنى هذا، شنو هما المواد اللي كتشوف راسك انك غادي تسلك فيهم وكتعطي فيهم مزيان. لان راه الماستر هو واحد السلسلة ديال العروض، سلسلة ديال المحاضرات، بالتالي كيخصك يكون عندك واحد شوية ديال الجهد باش تعطي فيه. بالتالي المسالة الضرورية اللي خصك تعرفها وهي ما تكترش من الاختيارات في الماستر، اختار ماستر واحد، او الا كترتي بزاف دير جوج ديال الماسترات، حطهم قدامك، وهاد جوج ديال الماسترات يكونوا متقاربة من حيث المواد، ماشي واحد في الجنائي وواحد في المدني، لا يكونوا متقاربين. مثلا المنازعات القضائية، مدني بحال هكا، السياسة الجنائية، العلوم الجنائية، شي حاجة اللي كتكون متقاربة لا على مستوى المواد اللي غتقراهم ولا حتى على مستوى يعني سواء محاضرات سواء مجموعة من الأمور، يعني يكون واحد التقارب على مستوى يعني داك الوصف البيداغوجي ديال الماستر. ماشي مشكلة، حاول انك مثلا العلوم الجنائية مثلا على سبيل المثال، حاول انك مثلا تدفع في المدينة اللي انت فيها المدن الاخرى، الا ما تيسرتيش في هذه يجيب لك تيسير غير، وكان يكون كما قلت لكم تشابه ويكون تقارب على مستوى تلك المواد اللي غادي تشتغل عليهم. حاول انك تبدا من دابا باش تبقي عندك الوقت، لان التحضير ديال الماستر كيبغي شوية ديال الوقت. طريقه التحضير طبعا لانه كيكون سؤال كتابي، حاول انك تخدم بالمستجدات، حاول تشد واحد 10 ديال المواضيع خدم عليهم مزيان، قد لهم التقسيم ديالهم، قد لهم الامور ديالهم، راجعهم مزيان من حيث جميع الجوانب، ما يتعلق بالرقمنه، ما يتعلق بالذكاء الاصطناعي، ما يتعلق بمشاريع القوانين اللي كاينه حاليا، سواء مشروع قانون ديال التنظيم ديال المسطره المدنية او المشروع ديال المسطره الجنائية او مشروع القانون الجنائي او بعض القوانين اللي دخلت حيز التنفيذ او اللي مازال بحال العقوبات البديلة الى غير ذلك. حاولوا انك تقراوهم، تكون عندكم دراية على هذه المواضيع. حاول تخدم maximum ديال المواضيع، خدم 10 ديال المواضيع، خدم 20، المهم يكون عندك واحد ال bagage. تفهمنا؟ هادشي بالنسبة للكتابي. حاول انك تخدم الكتاب، ما تفكرش لا في الشفوي لا في عفوا لا في الانتقاء الى غير ذلك. حاول تحط كل حاجة في الوقت ديالها. بدا دابا الكتابي، حاول تسول على الماسترات بزاف، طريقه الانتقاء، المعايير، كيفاش كيدوزو الى غير ذلك. حاول تسول بزاف، كما كنقولوا profiter le maximum في هاد الامور ديال الماستر. الاجازة ما بقاتش عندها ديك la valeur ديالها، ديك القيمة ديالها، بالتالي بلا الماستر هو اللي خدام في هاد الوقت هادي. حاول انك تيسر في هاد النقطة هادي. هادشي اللي كاين. وصلنا لنهاية الفيديو، كنتمنى ان الفيديو نال الاعجاب ديالكم. كاينه سلسلة من الفيديوهات في هادشي قاعدة ديال الماستر وفي باقي المباريات. نتمنى ان الفيديو نال الاعجاب ديالكم. والسلام عليكم.